مرحبا بكم في بودكاست وثائقي الطيور الباتشي. معلومات لكل من ينوي اقتناء هذا الصنف من الطيور المنتمية لعائلة الببغاوات. في هذا البودكاست سنتحدث عن تعريف طائر الباتشي وطرق العناية به كحيوان أليف. تعد طيور البادجي من الطيور الجميلة واللطيفة التي يحبها الكثيرون كحيوانات أليفة، وتتميز طيور البادجي بجمال ريشها وألوانها المتنوعة، كما أنها تتمتع بشخصية ودودة وتحب اللعب والتفاعل مع صاحبها. فيما يخص العناية بطائر البادجي فإنه يحتاج إلى بيئة مناسبة للعيش والنمو والتطور، بما في ذلك توفير الغذاء المناسب والماء النظيف والترفيه بما يضمن تفاعله مع أفراد جنسه، فضلا عن توفير الرعاية الطبية اللازمة كتلقيحه وعلاجه من الأمراض والإصابات التي قد يتعرض لها. وبالتالي فإن العناية بالطائر البادجي هي مسؤولية كبيرة وتحتاج إلى اهتمام ورعاية دائمة من قبل صاحبها. في الفقرة التالية سنتحدث عن تصنيف طائر البادجي وأنواعه المختلفة. طائر البادجي الإنجليزي الذي يعرف بريشه الأخضر والأصفر وقد يعيش إلى مدة تصل إلى 15 عاما. طائر البادجي الأسترالي، ويعد هذا النوع من أشهر أنواع طيور البادجي، ويتميز بريش أزرق وأبيض ويمكن أن يعيش لمدة تصل إلى 20 عاما. طائر البادجي الإفريقي، تحتاج طيور البادجي إلى العناية والرعاية المناسبة للحفاظ على صحتها وسعادتها، وفي هذا الجزء سنتحدث عن العناية بطيور البادجي والأشياء التي يجب الانتباه لها. أولاً، السكن. يجب توفير مساحة كافية للطائر حتى يسعه الطيران واللعب والتحرك بحرية. ثانياً، التغذية. يتعين توفير الطعام الصحي لطيور البادجي، ويتكون غذاؤها غالباً من الحبوب والخضروات والفواكه الطازجة. ويجب تجنب إطعامها الأطعمة الزيتية والمالحة والحارة. ثالثاً، النظافة. يجب تنظيف قفص طيور البادجي بشكل منتظم، كما يجب تنظيف الطعام والماء بشكل يومي. رابعاً، التدريب. نظراً لطبيعته اللعوبة فإن طائر البادجي له قدرة واسعة على التغريد والقفز والطيران مع القليل من التدريب. خامساً، الصحة. يجب الاهتمام بصحة طيور البادجي والتأكد من عدم وجود أي علامات على الإصابة بالأمراض، وفي حال وجود أي علامة يجب الاتصال بالطبيب البيطري على الفور. تتضمن الخطوة الأخيرة في تربية طيور البادجي إعدادها للتكاثر الناجح، حيث يجب تحضير الطائر المناسب للتزاوج. بعد التزاوج يجب الحرص على رص ومراقبة البيض للتأكد من صحته، كما يجب تفقيس البيض وتربية الصغار الجدد بشكل صحيح وتوفير الرعاية اللازمة لهم.
بهذا نكون قد انتهينا من جولتنا الشيقة على تربية طيور الباجي. كانت هذه الرحلة مليئة بالمعلومات والأسرار التي يمكن أن تساعدك في تربية طيور الباجي بشكل صحيح وناجح. لا تنسى أن تتبع كل الإرشادات المذكورة لتوفير البيئة الملائمة لطيورك ورعايتهم بشكل صحيح. تربية الحيوانات المنزلية هي مسؤولية كبيرة، ويجب الحرص على توفير الرعاية اللازمة للحفاظ على سلامتهم وسعادتهم. نتمنى لك التوفيق في تربية طيور الباجي الخاصة بك، ونتمنى أن تكون هذه المعلومات قد أفادتك، وشكرا.